مع الدخلة اول صندوق خدينا منه ثلاثة ديال العملات، مع العلم ان كانوا كيتفرجوا 535 واحد والصندوق تقريبا فيه على ما كنظن 100. فالحمد لله الطريقة ناجحة 100%. وكملوا الفيديو. Peace ليكم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم التطبيق ديال النقر التلقائي اللي هو صراحة التطبيق اللي سريع بزاف، ما كيتقلش التليفون، لان داك auto clicker كان كيتقلنا التليفون وما كيخليناش اننا نربحو عمولات اكثر. فحاليا باش انك تربح من صناديق الكنز اكبر يعني اكثر عمولات ممكنة، فضروري خصك تتبع شي مراحل، لان داكشي ما بقاش كيف الاول. تيك توك دائما كيدير لنا تحديث، يعني تقريبا كل شهر كيدير تحديث، فحتى حنا خصنا ضروري نقلبوا على الحلول باش اننا نربحوا عمولات اكثر، لان الاغلبية منكم ولا كيطيح في المشكل ديال صندوق الكنز فارغ، دائما كيدخل كيبقى يتسنى في الصندوق فكيطلع خاوي. فاول حاجة غادي نمشيو باش اننا نسرعوا الهاتف. فين غادي نمشيو؟ غنمشيو لل paramètres، الاعدادات، ياك. من بعد غادي نمشيو لحول الهاتف، ومن بعد غنبقاو نكليكيو على هاد اصدار اندرويد، عفوا غنمشيو حول الهاتف وغنبقاو نكليكيو على هاد اصدار النظام، عفوا نبقاو نكليكيو عليها حتى طلع لكم هاد، تولي تكتب لكم هنا لقد اصبحت مطور برامج. من بعد غادي نمشيو للاعدادات، ومن بعد غنمشيو لخيارات المطور. متفقين؟ غادي ننزلو لتحت. بالنسبة للناس اللي عندهم هنايا في هاد حجم الرسوم المتحركة 0.5 أو 1 غيدير ليها ايقاف كاملين. هادي ديال طول مده الرسوم المتحركة حتى هي غدير ليها دير ايقاف. هنا محاكاة غدير ايقاف. والاهم غتجي لهاد fois 4، هاد 4 في MSAA غتفعلها، غتكون ما مفعلاش غتفعلها هكا. والاهم من هادشي كامل هو انك غتجي الاصغر عرض، تكليكي عليه هكا وغدير فيه على حساب. شوف بالنسبة للهواتف ديال ريدمي فممكن انك دير حتى 1000، لكن بالنسبة للهواتف سامسونج فما تحاولش انك تفوت 600، لان الا فتي واحد العدد فراه ممكن يتفورماطا لك التليفون. انا هنايا غادي ندير 800. ولاحظوا معايا هاد الشيء كنديرو علاش؟ باش الهاتف ديالنا يولي سريع ويولي خفيف ويولي التنقل بين التطبيقات سهل. انا غندير 800 وشوفوا معايا شنو غادي يوقع. الكتبة عندي غادا تصغر ال maximum، كيف كتشوفوا معايا الكتبة هنا كيفاش ولات. شفتوا هنا غادي ندير هكا، نرجعو هكا باش يتكاد ال parallélisme ديال التليفون مزيان. ها هو ولا عندنا داكشي هنايا صغير. غادي نمشيو ال auto clicker كيف قلنا اللي هو هذا، يلاه تيليشارجيناه. فين هو؟ ها هو هذا هو. غتمشيو لل Play Store وغتيليشارجيو، ساهل. غتكتب تطبيق النقر التلقائي وغتكليكي عليه. من بعد ما غتكليكي عليه ضروري ما غتعطيه الصلاحيات اللازمة، يعني غتعطيه الصلاحية ديال الوصول، غتعطيه الصلاحية ديال الاشعارات. من بعد ما غتعطيهم ليه غتجي بلاتي انا معاك ندخل ليه بزاف، غادي نمشي انا هنايا غندير ليه هكا باش نعاود معكم à zéro، نوريكم كيفاش تدخلوا ليه، حيت كاينين شي ناس ما غاديش يعرفوا يدخلوا. غندير ليه هنايا مسح جميع البيانات. مزيان، دابا ولا عندي بحال يلاه تيليشارجيتو. غادي ندخلوا ليه هكا. من بعد ما غادي تدخل ليه اول مرة هكا غادي يعطيك هاد الاعلان هذا، غادي نحيدوه، نحيدو هاد الاعلان هكا. من بعد هنا غدير سماح، يعني غتجي هنايا تكليكي على هادي بحال هكا تشغيل، غتجي هنايا غتجي التطبيقات التي تم تنزيلها، وغتمشي لتطبيق النقر التلقائي وغتفعل هاد جوج خيارات هكا. نجيو هنا انا على علم بالمخاطر، نديرو لها هكا، نتسناو 6 ثواني ولا باش تكمل ونديرو موافق. من بعد ما درنا موافق مزيان حتى لهنا غادي مزيان. نديرو البداية. هنا غادي يطلب منك شحال غادي دير. هنا انت غدير 90، وكل ما قللتي يعني قللتي هذا الرقم هذا فراه كيكونوا النقرات كثار بزاف وسريع بزاف. غنديرو تم. من بعد ما درنا تم فهنا غادي نمشيو directement، غنمشيو ندخلو للتيك توك، نمشيو ندخلو للتيك توك وان شاء الله غادي تشوفوا معايا بعينيكم شنو غادي يوقع. ولكن راه شوف مع هادشي كامل اللي درنا فراه ما يمكنش الويفي عندك يكون ثقيل وغتقول لي راه ما خدماتش، راه ما خص ضروري ان الويفي ديالك يكون سريع بزاف. متفقين؟ خلينا نمشيو للتيك توك. كيف كتشوفوا خدينا من هذا الصندوق هذا. الاستاذ تفاعل معانا، عم تكتب اسمك عاشت الاسلام يا حبيبي، بس ايش راح تستفيد بالنهايه؟ انت شوف لاحظ بنفسك بس من هون لنهايه ال live ايش راح يصير معك. تمام يا حبايبي، يا ليت شو تلتزم بالكلام.